دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عفوا بالنسبه للتتمه ديال نوسيون لوجيك غادي نبداو بارتي نيميرو جوج. اش فهاد بارتي نيميرو جوج؟ هذا بارتي نيميرو جوج فيها صاحبي فيها ديفينيسيون ديال فونكسيون بروبوزيسيونيل كنقولوا ليها بريديكات وكنقولوا ليها prédicat. بحال قلتي لها فونكسيون بروبوزيسيونيل بحال تبدي ليها بريديكات بحال. دونك غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديالها. واخا ديفينيسيون ديالها ما كتهمناش بزاف خصنا نفهموا ديفينيسيون. اسمع معايا مزيان. اون فونكسيون propositionnelle toute énoncée mathématique toutes les énoncés mathématiques. يعني باش نقولوا فونكسيون بروبوزيسيونيل رد معايا البال راه énoncé mathématique مازال ما تحيدت. يعني إلا عندك فونكسيون بروبوزيسيونيل راه يمكن تقول لي في الديفينيسيون une fonction propositionnelle ما هي إلا جميع les énoncés mathématiques رد البال معايا مزيان qui contient une variable qui appartient à un ensemble donné E. إذا رد معايا البال هذا l'ensemble E هو l'ensemble de définition de la fonction propositionnelle. دونك رد معايا البال عافاك الله يرضي عليك. نعاودو نرجعو قبل راه باقي مازال ديفينيسيون. انت خاصك تشد معايا الخط الريتم باش تكونوا ميك زوينين باش ما تقولش زربت عليا شي لعيبه. دونك نبداو اول حاجه باقي واحد كثره ديال الكتابه مازال كدحكا اللي باقي لينا في الديفينيسيون ولكن حنا ريلاكس الوضع ريلاكس. دونك نبداو اون فونكسيون بروبوزيسيونيل ما هي الا جميع لي زونسي ماتيماتيك. هذيك لي زونسي ماتيماتيك اش فيهم واحد الفاريابل كي كونتيان اون فاريابل. داك الفاريابل كي داير كينتمي كي ابارتيان واحد لونسومبل. يعني مثلا فيهم واحد اكس وداك اكس كاين مثلا دونك شنو الفرق ما بين فونكسيون بروبوزيسيونيل؟ من هنا نبداو من هنا نفهموا شنو الفرق ما بين فونكسيون بروبوزيسيونيل وشنو الفرق ما بين بروبوزيسيون. الفرق ما بيناتهم ان بروبوزيسيون عندها سول فيغيتي يعني يمكن تكون يمكن تكون مثلا صحيحه يمكن تكون خاطئه. لي دو نساها اشرب الماء عليها ما نساها لي دو ما يمكنش تكون بجوج. انسى الاغنيه ديال نسى مجرد انسى ما يمكنش. دونك ما يمكنش تكون فغي او فو في نفس الوقت. لكن الفونكسيون بروبوزيسيونيل اصلا رد البال نكتبوا واحد الكلمه هنا. شنو هي هذه فونكسيون؟ شنو هي فونكسيون؟ يعني كتغير القيمه الحقيقيه ديالها بتغيير الفاريابل اللي كاين فيها. يعني كل مره عطينا قيمه لهذا الفاريابل كتخرج لنا بروبوزيسيون. كل مره عطينا قيمه للفاريابل كتخرج لنا بروبوزيسيون. ايوا شوف معايا مزيان داكشي غنكتبوه. هادشي اللي قلنا عليك غادي نكتبوه اي رد معايا البال اي كي دوفيان une proposition à chaque fois on remplace la variable par un élément déterminé à l'ensemble
لونسومبل مزيان. دونك رد معايا البال هنايا دابا نحاول نشرح لك تتمه ديال ديفينيسيون. نكمل هذاك داكشي اللي شرحت لك بالهضره راه هو اللي كتب. يعني كل مره عطيت القيمه اكس كيعطيني واحد لي بروبوزيسيون اشاك فوا كي رومبلاس، يعني كل مره عوض داك الفاريابل اللي عندي، يعني داك المتغير بواحد الاليمون ديتيرميني دو لونسومبل. يعني هذاك الفاريابل راه كنعوضوه من ديك المجموعه. يعني ملي كناخذ واحد الاليمون راه رديتي معايا البال هاد اكس كينتمي لهاد لونسومبل، ها هي اكس هذا اليمون، هادي لونسومبل رد معايا البال هادي لونسومبل هذا الاليمون، ها الاليمون ها هو كينتمي كي ابارتيان ا لونسومبل. يعني كل مره عطيت هاد الفاريابل هاد الفاريابل اللي عندنا هذا هو الفاريابل في نفس الوقت كناخذوا عنصر، يعني هو فاريابل ولكن كناخذوا عنصر. دونك الا خديت عنصر وبدلته او كينتمي لهذه المجموعه كتخرج لي بروبوزيسيون، بمعنى ان الفونكسيون بروبوزيسيونيل بلا ما نكثر عليك الهضره فونكسيون بروبوزيسيونيل يمكن شي مره خديت اكس كينتمي لواحد لونسومبل حيعطيني بروبوزيسيون فغي، ولا خديت اكس كينتمي لواحد لونسومبل مثلا واحد اكس كينتمي لواحد لونسومبل بريم، الا رديت بال هذا اكس، الا خديت واحد اكس نسميو هذا اكس ونسميو هذا اكس بريم، خديت واحد الاليمون اخر اكس بريم افيك اكس و اكس بريم ما كيتساويش كتعطيني بروبوزيسيون فوس. يعني فونكسيون بروبوزيسيونيل فيها لي دو، يعني ماشي لي دو ان ميم طون، فيها يا اما كانت عندك هذه الرمز ليا ليها يا صديقي ب اف و زيرو، كانت عندك هذه رمز ليا صديقي ب ان و في. دونك بتقول لي طباخ، هذا الشيء كيتسمى كلام على ورق طباخ. دونك نعطيك اكزامبل جميل، ها هي قلق ما والو، حياة زوينه ما تقلقش لينا. الهدف ديالنا حنا هو اسعادك وتجيب هذا الشيء يجيك ساهل. دونك اكزامبل 1 اكزامبل 2. دونك نعتبروا واحد البروبوزيسيون بي فيها مثلا هاد بي افترضوها بي دو اكس، فيها واحد الفاريابل عندنا اكس ابارتيان ا زد، في نفس الوقت عندنا اكس او كاري مثلا زائد واحد ولا ناقص واحد، مثلا ناقص واحد كتعطينا قيمة موجبة. مزيان، ها هي. دونك هادي اش كتسمى فونكسيون بروبوزيسيونيل. انت فونكسيون بروبوزيسيونيل. علاش؟ حيت اصلا كاين واحد الاليمون، ها هو هذا الاليمون، هذا الاليمون فين كينتمي لهذا لونسومبل. زوين، حنا بدينا كنفهمو شنو كنفهمو لا ديفينيسيون ديالنا. شنو هي ديفينيسيون ديالنا؟ ديما اي حاجه بيتجاوب عليها، اي حاجه بتقراها فهم ديفينيسيون، ما تمشيش تقولب وتمشي تخدم التمرين بلا ما تفهم ديفينيسيون. لا ما فهمتيش ديفينيسيون كيعني بحال انت غادي تحارب وما عارفش نوع داك السلاح اللي بتخدم انت تما في داك الحرب، يعني ما عارفش. دونك ضروري الا بتحارب شي حرب تدخل شي حرب خاص تعرف النوع داك الشيء، المعدات ديالو شنو هما المعدات، شنو هما حنا غادي نحاربوا كاع ما عندناش معدات ما عارفينهمش. دونك ما يمكنش. دونك انت ملي غادي تكون خدام في هذه الفقره غادي تقول قراوني الله يرحم لك الوالدين فونكسيون بروبوزيسيونيل. ما هي فونكسيون بروبوزيسيونيل؟ فونكسيون بروبوزيسيونيل ماشي بالضروره تعرض هذا الشيء، ماشي بالضروره حنا ما كنعرضوش، ماشي بالضروري تقول فونكسيون بروبوزيسيونيل هي واحد لا بروبوزيسيون كتغير القيمه الحقيقيه ديالها بتغير قيمه الفاريابل اللي فيها اللي هو اكس. كل مره خدينا اكس كتعطيني واحد البروبوزيسيون، يا اما تكون فغي يا اما تكون فوس. مزيان، اجي هنا. دونك هذه بي اكس واش فيها الفاريابل؟ اييه. فين كينتمي؟ لونسومبل. اييه. ولا عوضت هاد الفاريابل بشي قيمه كتعطيني بروبوزيسيون يا اما فغي يا اما فوس. دونك مزيان. دونك هذه لا فونكسيون بروبوزيسيونيل. دونك كيبقى كيفاش تحدد القيمه الحقيقيه ديالها. ما يمكنش تحدد القيمه الحقيقيه ديالها بالضبط، بل كتعطي قيم اكس وكتعطي القيم اكس في الحاله ديال فوس، تعطي القيمه اكس في الحاله ديال فغي. دونك الا عطينا مثلا القيمه ديال اكس مثلا بوغ مثلا اي اون ا نكتبوا عليها اي
اون مثلا نقولوا بي 1 او بي 2 بي 2 اي فري. علاش؟ حيت بي 2 الا مشينا عوضنا هنا جوج او كاري موان زان راه موجب، دونك هادي راها فري. اي الا عوضنا مثلا بشي رقم مثلا هنايا صغر او كيساوي واحد مثلا بالضبط، كيساوي هنايا يكون مثلا ماشي يكون موجب يكون سالب، مثلا واحد على جوج، يعني اي بي 2 واحد على جوج. دونك الا درت بي 2 واحد على جوج شحال نلقاوه؟ هادي نلقاوه اي فوس، هادي اي فوس. علاش فوس؟ اللي يسولني نقول لك اسيدي هذا واحد على جوج ستة هي واحد على 4، واحد على 4 لا قسمي منها واحد هادشي راه صغر من الصفر، كيعطيني بروبوزيسيون فوس. يعني قال لك هو ديما هادشي اكبر من الصفر. كيفما؟ ماشي كيفما اخترنا، لا ماشي كيفما نساها. الا خدينا اكس من زد غتكون هذه موجبه، دونك هاد زد راه فيه اعداد الا رديتي البال يا اما يكونوا موجبين يا اما يكونوا سالبين. لكن حنا شنو درنا هنا؟ هاد واحد على جوج اللي اختارينا واش كينتمي للزد؟ لا ما كينتميش للزد. واش انا اختارنا الشرط ديال هاد فونكسيون بروبوزيسيونيل؟ لا. دونك انا بالعكس كتبت لكم بي 2 واحد على جوج باش ترد البال خاصك تاخذ اعداد من لونسومبل زد. دونك انت الا رديتي البال واش هي ديبا بروبوزيسيون فري ولا ماشي بروبوزيسيون فري؟ دونك انت شنو غادي دير هنا؟ دونك تفادي لي قوه المشاكل. دونك يمكن نديرو هنايا مثلا نفترضوا ار اون جينيرال نديرو ار باش تكون شامله. دونك ار فيها اعداد الموجبه وفيها الاعداد السالبه وفيها الاعداد الكسريه فيها كلشي، ما يمكنش عندنا مشكل. دونك هنا كان عندنا المشكل ديال العدد كينتمي للزد. دونك درنا هنا ار. شنو غادي يولي عندي؟ غيكون عندي ار لي زيليمون اللي كاينين في ار كثار. خذ مثلا جوج الا عوضتي هنا اسيدنا تعطيك 4 ناقص 1 كبر من زيرو. ولكن الا خديتي واحد على جوج اللي كينتمي لهاد لونسومبل هادي وقع عليك المشكل. علاش؟ حيت اصلا واحد على جوج سيتنا نعطيك ناقص 1 راه غادي تكون عندك هاد العجب هذا ماشي حتى ليه. دونك غادي يكون عندك هادشي كبر من زيرو. خصك ترد البال للتقويم. دونك هنايا كاين اللي بيقول يا استاذ الا حيدنا ار ورجعناها الزيد اللي مسحتي اش العدد اللي نختار باش تكون عندي بروبوزيسيون فوس؟ يكفي انك ترجع زيد اللي عندك هنا، رجع زيد انا درنا ار باش تعرف وباش تفهم مزيان. دونك ها هي الزيد ديالك. خذ مثلا بي دو زيرو، ابسط مثال زيرو ناقص 1 دونك تكون عندي فوس. علاش؟ حيت زيرو ناقص 1 ناقص 1 ناقص 1 ماشي كبر من زيرو دونك راه فوس. دونك الا رديتي معايا البال يمكن يكون عندك المجموعه هنا كيما بتكون ماشي تحفظ تكون ديما زد، تقدر تكون ار تقدر تكون كيو تقدر تكون دي تقدر تكون ان اي مجموعه. المهم راه فونكسيون بروبوزيسيونيل كتغير القيمه الحقيقيه ديال ديك البروبوزيسيون اللي كاينه هنا بتغير الفاريابل ولا الاليمون اللي كاين في لونسومبل. نعطيك مثال في ديال دو فاريابل، يعني مثال في دو فاريابل. دونك نفترضوا حنا عندنا واحد فونكسيون بروبوزيسيونيل اللي فيها ا وقال لك هنا يا صديقي العزيز ا بي بجوجهم كاينين في لونسومبل ار، ولكن او كاري حيت كاينه ار وقال لك ديما راه ا او كاري زائد بي او كاري مثلا ديما هذه كتساوي لنا 4. واش بصح ديما هذه كتساوي لنا 4؟ دونك بعداش كتكون هذه بي دو ا بي une fonction propositionnelle. Est une fonction propositionnelle. Ça fait donc رد البال عافاك تاع دايره une fonction propositionnelle. دونك رد معايا البال. on a الزوج نختاروا زوج من عندنا 0 جوج. المهم 0 جوج كاين ثاني الار او كاري اي في نفس الوقت داك 0 جوج اللي عوضنا هنا راه 0 أس 2 زائد جوج أس 2 كيعطينا 4. يعني عطانا بروبوزيسيون فوس، يعني بي دو 0 جوج راها بروبوزيسيون يعني اي فري، يعني ا بي هنايا تقول اي فري. بينما الى اختارينا زوج اخر اي، بينما الى اختارينا مثلا 0 4 كاين ثاني الار او كاري راه الى عوضناه اي عوضناه هنايا ف 0 أس 2 يعني ا أس 2 زائد بي أس 2 تكون كيخالف لك 4 وهذا بيعطيك بروبوزيسيون بي اي فوس. يعني تقدر تكون فوس على القيمه اللي كتاخذها، يعني المبدا هو القيمه اللي كتاخذها من ديك لونسومبل. يعني دابا الا بغينا نديرو خلاصه عامه لهذا الشيء، يعني بغينا نديرو خلاصه لان درنا لايف ولا درنا تمرين ولا درنا درس وفقره ما الغائب منها الا اننا نستافدوا. اشنو استفدنا؟ استفدنا استاذ انك ملي درتي ديفينيسيون قوه الكتابه بلا فايده. دونك كتبنا هادشي كتبنا هادشي. دونك هادشي كامل في ماذا نلخصه؟ نلخصه في كلمه واحده
فونكسيون بروبوزيسيونيل عندها دو فيريتي، يعني يمكن تكون بروبوزيسيون فاس، يمكن تكون بروبوزيسيون فري. داك الشيء على حسب قيمه الاليمون اللي كناخذوه من لونسومبل. هذا الاليمون هذا لونسومبل كي ابارتيان حسب ديفينيسيون. خدينا واحد اكس كيحققها لينا، مثلا خدينا واحد اكس كيحققها لينا تكون فري، خدينا واحد اكس من اونيت وما كيحققهاش كتكون فوس. يعني عندنا جوج اشياء، يعني الفونكسيون بروبوزيسيونيل كتضم بروبوزيسيون لكن بتغيير ليليمون اللي كاين ولا الفاريابل اللي كاين في لونسومبل. بينما البروبوزيسيون ديما يا اما كتكون فري يا اما تكون فوس، ميم با لي دو اون ميم طون. يعني ما يمكنش تكون فيها واحد الفاريابل كيتغير القيمه الحقيقيه ديالو بتغير كذا كذا ولا كذا، لا. حيت اصلا الديفينيسيون شنو فيها؟ فيها اينونسي ماتيماتيك سوا كي سوا فري كي سوا فوس، ميم با لي دو اون ميم طون. هادشي اللي كاين في لا ديفينيسيون ديال لا بروبوزيسيون. اما لا ديفينيسيون ديال فونكسيون بروبوزيسيونيل راه فيه لي دو، يعني يمكن تكون فري يمكن تكون فوس، داكشي على حساب ليليمون اللي كناخذوه من لونسومبل. وعطيتكم كمثال بسيط ليكزومبل 1 و ليكزومبل 2. بالنسبه ليكزومبل 1 خدينا ان اكس في واحد لونسومبل زد، عطيتكم حتى لونسومبل بحال دونك سواء كان هنا لونسومبل كيما غتكون النوع ديالها، ملي كتلقى اكس كينتمي لواحد لونسومبل عندك البروبوزيسيون، فهذه راها فونكسيون بروبوزيسيونيل. علاش؟ حيت كتغير القيمه الحقيقيه ديالها بتغير هذا الاليمون اللي كينتمي لهذا لونسومبل. الا عطينا القيمه الاليمون مثلا عطيناه جوج غتكون عندي بروبوزيسيون فري، عطينا مثلا واحد على جوج ما كينتميش للزد ولكن كانت هنايا راه غتكون مثلا فوس. ولكن الا كانت الزد نفسها وعطيت مثلا جوج غتكون فري، عطيت زيرو غتكون عندي فوس. دونك الا بديتي معايا البال هاد فونكسيون بروبوزيسيونيل عندها جوج ديال الحالات، يا اما تكون فري يا اما تكون فوس، ما يمكنش تكون لي دو اون ميم طون. ليكزومبل جوج فيها دو فاريابل، يعني الا كانت عندي واحد فونكسيون بروبوزيسيونيل فيها دو فاريابل باش عرفناها بعدا فونكسيون بروبوزيسيونيل، حيت فيها لي زيليمون كي ابارتيان واحد لونسومبل. ماشيش تحفظ، راه يقدروا يكونوا دو اليمون 3 4 5 يمكن تكتبها دي مكتوبه على شكل لا ما فيها ثلاثه، يعني يكون فيها ا و بي و سي ماشي مشكل. يعني يكونوا فاريابل يكونوا كثار، ماشي بالضروري واحد الفاريابل، يقدر يكونوا جوج ثلاثه اربعه. المهم دوك الفاريابل كينتموا لواحد لونسومبل كي نعطوا القيمه لي زيليمون اللي كاينين في لونسومبل كيعطونا واحد لا بروبوزيسيون، اما تكون مثلا فري اما تكون فوس، وما يمكنش تكون لي دو عاوتاني اون ميم طون. دونك تكونوا فهمتوا فونكسيون بروبوزيسيونيل.